عنده passeport خضار كيستاهل غيجي. بحق انا بالنسبة لي، باش نسالي، من بعد نساليو بهذا الشيء باش يفهموها، انا الضغط عندي، الظهر ديالي كبير، ما يدخلوش في راسي يديروا لي انستغرام ولا تويتر، نديروا هذا يستاهل، هذا يستاهل، ولا ياخذ في الراديو والله تيستاهل، سالا يستاهل، اجي حيدوم يستاهل، ماركي لي 20 ويستاهل. ما تكذبوش على راسكم. وحتى حنا كصحفيين وكجمهور خصنا نكبروا. غن organiser la Coupe du Monde 2030، ديك هادي ديال القديم ديال الهضره، غندفعو، غنقول لك وفي التليفون. علاش؟ انا عشت انا ديال البطوله، هادشي كنضحك. انا شفتي يا ولدي، انا غندافع عليك، غنسولو، غير كتكذب على الولد. قول له يخدم ويخرج على برا. هو كويري يجي يشريو 5 مليون اورو في club ديالو، يمشي يستاهل على برا في l'Europe، يلعب Champions League بحال اللي دار اكر، بحال اللي دار اكر، بحال اللي دار بونو، بحال اللي دار اوناحي، بحال اللي دار النسيري، بحال اللي دار كهبي. كهبي مشى لقطر، ما كانش في منتخب، رجع لاولمبياكوس كيماركي. هو هنا ما ظلم حتى شي واحد، ولا ظلمتو الله كيشوف. ما ظلمتوش علاش ما كنبغيش ولا اللي يستاهل غيكون هنا. وان شاء الله، بحال اللي قلت لكم، في Coupe du Monde غنمشيو مجموعين ان شاء الله، غنخدموا، غنفرحوا الشعب ديالنا، غنجمعوا ان شاء الله باش نجيبوا هاد كاس افريقيا ان شاء الله.